دي رسالة وقفتني كده قدامها كتير، قدام معاني كل كلمة اتقالت فيها. صديقتي دخلت كده بدون مقدمات وقالت ايه؟ اعمل ايه يا مي؟ في حاجة كده مش طبيعية، في حاجة انا مش فاهماها. الدنيا عادي، هو موجود وانا موجودة وكل حاجة ماشية تمام، بس في حاجة ناقصة. ايه بقى اللي ناقص؟ يعني ما بقاش كده زي زمان، مش بيتصل كل شوية من نفسه يكلمني، ما بقاش بيرجع من الشغل ملهوف عشان يقعد معايا، ما بقاش بيستنى الأجازة عشان يفاجئني بحتة جديدة مثلا نخرج فيها. انا قلت والله ما انا قارية بقية الرسالة، استني القصة القصيرة الحزينة دي انا سمعتها قبل كده كتير. اكمل لك انا بقى. انت ما بقتش تقولي كلام حلو زي زمان، انت ما بقتش تصحى تكلمني، انت ما بقتش فاكر تاريخ جوازنا، مش فارق لك قوي زعلانه ولا متضايقه، انت ما بقتش تهتم بتفاصيل حياتنا ولا عايز تقعد معايا ولا تتكلم معايا، بتكلمني حتى وانت مش باصص في عيني، انت ما بقتش حنين عليا، انت ما بقتش حاجات كتير قوي. بس اقول لك انا من الاخر، انت بقيت ضامني، انت بقيت ضامن وجودي، عارف ومتأكد اني موجودة. بس فعلا اسوأ احساس في العالم ان اكتر انسان حبيته واديته كل الحنية والعطاء اللي في الدنيا كله هو نفسه اللي يتعبني ويأذيني ويجرحني ويستخسر حتى يراضيني، لان هو عارف ومتأكد ان انا موجودة وهفضل موجودة، عارف ان هو مهما عمل هيرجع يتأسف وهسامحه، عارف اني من كلمة برضه، عارف انه هيرجع يلاقيني مستنياه ومتأكد ان انا مش همشي ولا هروح في اي حتة. صديقتي بتسأل، هو ما بقاش يحبني؟ افاجئك؟ لا يا ستي، هو ممكن يكون بيحبك عادي ويمكن اكتر من الاول كمان، بس هو من كتر ما ضمنك حبه ليكي بقى حق مكتسب، بقى حاجة كده زي الضمان بتاع الأجهزة، اعمل ما بدالك، الضمان موجود. هتلاقيه هيغيب ويقسى قلبه، وقلبه كده هيبقى قوي عليكي، ويرجع لا يعتذر ولا يدادي ولا يطبطب ولا يقول كلمة حلوة. ما انتي لما غاب أول مرة لقيتي له عذر، ولما غاب تاني مرة لقيتي له عذرين، ما يغيبش ألف مرة ليه؟ هقولك كلمتين أبرك من مية، يا ضامن الوجود يا مزود في الجحود، هي كده قالوها أهل زمان وصدقوا على فكرة. وحضرتك بقى، أحب أقولك إن مفيش حاجة مضمونة في الدنيا، دوام الحال من المحال، وفي كل ثانية وكل وممكن في لحظة واحدة كل حاجة ممكن تتغير، وحبها ليك يموت وترجع تندم وقت لا ينفع الندم. تعالى بقى أنا أقولك تضمنها صح ازاي؟ اضمنها بوجودك وحبك وعطائك، اضمنها بتقديرك ليها وفهمك لمشاعرها، اضمنها باللي عودتها عليه زمان منك وحبيته فيك وما تغيروش، فوق من وهم الضمان مدى الحياة ده، لأن كسرتها ما يصلحهاش ضمانك.